يعني ترى ضال بالرطب بالطماطه، ما تقول لي؟ طينا حصة بالبستان والقاع وخلنا نروح انا اشتغل بالفاير. هاي شغله بحلال، قاعنا وقاع ابونا. والله انت بالحلال، ما اريد الحلال انا. شوف الناس وين وصلت، صعدت جكسارات وين وصلت عمارات. روح وين الناس، روح بالحرام روح. طينا حصتي خلنا نروح. خلي يجي واحد يشتري القاع ويعطيك. يلا راح اجيب شراء وجانا. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. اليوم جبت الشراي، نبيع القاع كلها لو نصها؟ لا احمد انت بيع بس حصتك، انا حصتي ما ابيعها. ظل بس حصتك. ابو علي عندي 6 دوانب، الدونة ب10 ملايين. اشتريت ب 60 مليون، تمر للبيت تاخذ من عندي. هاي رحم الله والديك. الو السلام عليكم محمد، شلونك شلون صحتك شو اخبارك؟ ما تباركت المكتب الجديد؟ تسهيلات للمحتاجين، فلوس. اي والله مساعدات للناس. اي مرنا للمكتب الجديد. يلا في مال الله. يا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. مساعدك عمي، شلونك؟ سلام. عمان اهل الخير ودوني عليك، عمك مريض عنده الكلى تعبانة وباكر عمليتي وطلبوا عليه 35 ورقة للعملية. للخدمة صح. وما اشوف الا شوفتك بعد. صح. اي والله الله يوفقك يا ابو. ايش قد رايك؟ والله 35 ورقة يا عمي. 35، ذن كل شهر 500,000. دير بالك علي يا ابوي. والله ما نقدر، ما بيه. يلا عمي شو تسوي؟ سهل ما بيه. شو اسمه؟ محمد كريم. مبلغ 35. عندك ضمان سنة شنو اشتغل؟ والله يا ابوي انا ما اظن مو املك الا طابو البيت هذا جايبه. طيب يا خليه عندك. اي والله يا ابوي. صح تدلل. كل شهر بارك الله 500 يصير الفائدة مالتها. رحم الله والديك، بارك الله فيك. والفلوس يصير في صيف. وقع هنا. رحم الله والديك عمي. الله يرضى عليك يا ابوي. دلل. مشكورين يا ابوي. حياك الله، سلام بك. رحم الله والديك. هلا هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلون صحتك؟ حياك الله، سلام استريحوا. الله بخير. الله بخير العافية. تفضلوا. والله خالي قال لهم طب لاجل. اي تفضل. عندي ابني يقدم على الجامعة الاهلية. صار بخدمتك. محتاجين 20 ورقة. صار ال 20 ورقة ذن عليهم 200,000 هالشهر. ما بين المجال توقع لنا من الارباح؟ ما بي. والله سجلها خلاص. عندك سند شو تملك؟ والله خالي انا قاعد بالايجار. زين بس السنوية مال السيارة عنده. اي طيب. شو اسمه؟ جاسم علي. مبلغ؟ 20 ورقة. لنا 20. 20 خال الله يكرمك. شهر 200. رحم الله والديك. خدمتكم. الله يحفظك. تمام. حجي. ها عمي. هذا من ورق محمد كريم اللي بعته ورق مالت العمليات. الله يرحمه. اي والله. والله انسان. وشلون طلع فلوسك بعد مني؟ عند الطابة مال البيت مالته موجود. تعرفوا له الورق دارته العالم. اخوي وين ما وين صار لك سنتين؟ لا مريت لنا ابنك صار دكتور مهندس، وين الفلوس؟ والله يا اخوي ابني جاي يداوم بالجامعة. ايه وفلوس وين؟ لا عمل ولا تشوف وبيته بالايجار. ايه وبس السيارة هاي عند الله وكذا. يعطيني السيارة. زين اعطيني السيارة انا اريد حقي. اعطينا مجال. لا ماكو اعطيني السيارة، اعطيني البصمة. تعال يما تعال. السلام عليكم. هلا اخوي. بيت محمد كريم؟ اي اخوي تفضل. شلونكم؟ والله بنعمه الحمد لله. خال نطلبكم فلوس صار هواي ما مودينا اياهن. خال احنا زلمتنا مات وطاق عمره صار له سنتين. ادري الله يرحمه، هذا البيت لنا بعد. خال شلون بيتكم؟ غير بيتنا انا وليد وقاعدين بيه. الطابو عندي والبيت حلالي وانتم تطلعون بعد من البيت هذا. خاله ترى ما حد لنا احنا وزلمتنا مات طاق عمره وانت تدري. الكم الله. خاله اعطينا مجال كم يوم على ما ناخذ غراضنا. خاله طلعونا البيت اليوم، باقي الشقة وعند الطابو. ها شلونكم، شلون الصحة، شو اخباركم؟ شو تاخرت عند خواتكم ليش عجب؟ شلون؟ ابني؟ شبيه؟ ايه؟ عملية وين؟ بالخارج؟ بالهند؟ وش قد تكلفها؟ 10 شدات؟ منين اجيب اني؟ هن عندي بيت وسيارة. راح ابيعهن واقص بالاجل، اشوف ولا صاحبي يروح علي واقص بالاجل. يلا ماشي، يلا في ماله. هلا ابو عباس، قواك الله، استريح استريح. شلونك أخوي؟ حبيبي حياك الله، استريح استريح. الله يهديك. شلونك؟ الله يسلمك. عافيتك، امورك؟ شلونكم ابو حسين؟ والله قواك، انت شلونك؟ الله يسلمك. عباس شلونه؟ والله مو زين. خيرك ان شاء الله. والله مرض بي، تمرض وريد ناخذ الخارج. انا خادم ابو عباس. هذا ربك جيتك انا اخوي انت. وليت منك فليسات. طلبوا علي 10 شدات. 10 خير ان شاء الله، 4 كافي عليك؟ نعم الله عليك ابو حسين، 4 كافي. خادم انا، خادم ابو عباس، تدلل. رحم الله. شلون تحسب لي اياها؟ حسبت لك اياها لو احنا جاي نعطي الدفتر بمليون. هواي هم دير بالك علي. مثل ما تعطي انت للعالم دفتر بمليون نعطيه ابو عباس. هواي هواي علي. انا خادم لك ان شاء الله، يسهل امرك ان شاء الله. رحم الله والديك. خادم. يعني ايش قد يصير؟ نسوي مثل 4 اعطيك اياها 3800، طيح لك 200. رحم الله والديك ما تقصر. خادم انا، خادم ابو عباس. اجيب لك هسه روحه؟ اي سوى فضل. خادم خادم انا. يا الله. اخوي ابو عباس. اخوي رحم الله والديك. اخوي 4 شدات. تعبتك ويانا. انا خادم لك اخوي. رحم الله والديك. اخوي يبقى عندك ان شاء الله بس الضمانة مال تعرف عنها. اخوي انا عندي هاي سنوية مال سيارة شارجر. خير ان شاء الله. وهذا الطابو مال البيت. هاي باسمك ان شاء الله؟ ان شاء الله. ان شاء الله خير. وهذا الطابو. ورحم الله والديك. أنا ما خادم. قصرت، وانا اروح بعد لان اريد اسافر. خادم ابو عباس، بالسلامة ان شاء الله. والله. حياك الله 100 والله هلا. مشكور. حياك الله بالسلامة. مرحبا 100 هلا. حياك الله. عباس، شلون صار اخوي ابو حسين، شلونك؟ زين؟ شلون صار؟ حفظك الله، شلون زين؟ رحم الله والديك. تفضل. والله اخوي جتك على 4 اشهر ما سددتهن. اي والله اخوي. اي اخوي صار لك 4 ابني اشهر. توفي وشبع الحمد الضيم. الحمد لله على كل حال. وحالتي تعبانة شوي اخوي من الحرام، سوالف الحرام هاي بهدلتني. ما بعد هاي اخوي مشكلتك، انا بغيابك داورت اخوي البيت. اي. وحولت السيارة باسمي. إيه. وبعد مالك ظل اخوي بالبيت انتم. وهم دير بالك علي. هاي بعد هذا بعد هاي اللي أنا سويته. تبهذلت وما لا أخوي عندي. بعد قلبي بس وحالتي اخوي طلع تعبانة. مفتاح البيت اخوي وتوكل بالله. وين اروح أنا؟ يلا بعد قلبي توكل. وين اروح؟ هذا بعد حوبت ربك، هذا مثل ما سويته بالعالم عني. يلا الحرام يلا. الدور الدنيا يا مغرور لا تكبر عليك الدور، باكر يجيك الدور نسيت الدنيا غدا.